development partners and the interagency working groups on the youth present, distinguished delegates. It is wonderful to have the privilege of addressing this fourth edition of the World Youth Forum. نحن في حاجة إلى الآمال الجديدة، ونيابة عن فخامة الرئيس تنزانيا، وأننا في الواقع أننا نود أننا سعداء بالمشاركة في النسخة الرابعة لمنتدى شباب العالم أصحاب المعالي. في الواقع أن التبعات الاقتصادية والتداعيات الاقتصادية نتيجة للجائحة تستمر في التأثير، خاصة إذا وضعنا في الاعتبار أننا يجب أن نقوم بتطبيق وتلبية احتياجات تنمية أهداف التنمية المستدامة. وشأن دول كثيرة في العالم أدت الجائحة إلى تباطؤ قطاع الأعمال وأيضا إلى التأخر في مجال الإنتاج والصناعة، وبالطبع كان هناك في حاجة إلى التركيز على تحقيق التعافي الاقتصادي من أجل نظرة مستقبلية تطلعية. أن هذه الجائحة لم تؤثر على الحكومات فقط، ولكنها أثرت على الحياة اليومية للشباب، ولذا اعتمدنا على استراتيجيات الحكومات من أجل تحقيق الرفاه والرخاء الاقتصادي والاجتماعي. مضى عامين على اندلاع هذه الجائحة، ونحن الآن لم نتعافى في معظم الدول، خاصة بعض دول القارة الإفريقية لم يكن التعافي سهلا، خاصة وأن هذه الدول الأفريقية دول شابة والنسبة الغالبية هم من الشباب، ولكن بالطبع كان هناك تدابير وإجراءات تم اتخاذها من أجل إنعاش وتعافي الاقتصاد في العالم وخاصة القارة الإفريقية. في الواقع أن النسخ الثلاث السابقة التي جمعت الشباب من كافة أنحاء العالم لكي انخراطهم في اتخاذ القرارات وصنع القرار وأيضا مواجهة التحديات التي ربما قد تعوق السلام العالمي، وذلك وأيضا كان هناك استغلال للشباب من خلال مهاراتهم وابتكاراتهم. وبالطبع بعد التعطل الذي كان نتيجة الجائحة نحن نشجع منتدى شباب العالم أن يكون منصة مستدامة، وذلك من أجل الاستماع إلى كافة الرؤى والذي يمكن الشباب للانخراط مع صناع السياسات من أجل جعل عالمنا عالم أفضل. ومن ثم فإنه أمر حتمي أن نسرع في اتخاذ الخطوات الجادة من أجل بناء المستقبل، ومن أجل أن نعيش في عالم أفضل تسوده اقتصاديات متنامية. سيداتي والسادة، على الرغم من التحديات فأن العالم في حاجة في أن يستمر في مراقبة الأوضاع الخاصة بالجائحة، بما في ذلك تحقيق الاستجابات الفعالة والتوسع نطاق التشريعات والسياسات حول العالم. على نحو مشابه يجب أن نلاحظ أن الشباب يشكلون نسبة كبيرة من إجمالي سكان العالم، ومن ثم فإنه أمر جوهري أن نبذل الجهود من أجل التعافي الاقتصاديات، وأن يصبح الشباب جزءا لا يتجزأ وشريكا فاعلا في مجتمعاتنا. ولذا أنا أدعو إلى جهود مشتركة بين الاتحاد الإفريقي، الأمم المتحدة، والمؤسسات الإقليمية والدولية الأخرى والأطراف الفاعلة وأصحاب المصلحة أن يقوموا بوضع استراتيجيات وسياسات شاملة للتغلب على هذه التحديات ومجابهتها، وأيضا روح التعاون والصداقة في كثير من الأوجه مثل تحقيق الأمن، الصحة، التكنولوجيا، الزراعة، وأيضا البنية التحتية، الجمع الموقر. ولكي أختم أو أتمنى
لكم منتدى ناجحا ومثمرا وفاعلا، وأن نعطي مزيدا من الاهتمام لتطلعات وطموحات الشباب، وأيضا تحقيق التنمية ونشر الأنشطة المختلفة بين الشباب من أجل تحقيق أهداف التنمية المستدامة. وشكرا جزيلا على حسن استماعكم.